أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا إله إلا الله الملك الحق المبين. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله على قائد الغر المحجلين وإمام المتقين، صاحب المقام المحمود والحوض المورود في اليوم العبوس القمطرير، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، اعلموا رحمكم الله أن هناك طاغوت من الطواغيت الذي أدى إلى فساد العالم وخرابه. إنه طاغوت الهوى، فقد عده العلماء من المهلكات استنباطا من حديث سيد الأولين والآخرين: 3 مهلكات: هوى متبع، وشح مطاع، وإعجاب المرء بنفسه. ولا شك أيها الإخوة والأخوات أن من أعظم الأبواب التي يدخل منها الشيطان للإنسان الهوى، فيصده عن فهم كلام الله عز وجل، بل إنه يفسد عليه قلبه وأعماله، ويحول بينه وبين سلامة القلب التي بها حياته. وسلامة القلب هي سبب
نجاته يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، سلم من كل شرك يناقض التوحيد، ومن كل بدعة تخالف السنة، وسلم من كل شهوة تخالف الأمر، وسلم من كل غفلة تناقض الذكر، وسلم من كل هوى يناقض الاتباع. إن الهوى داء عضال، فإنه يعمي البصر والبصيرة، ويصد عن اتباع الحق، ويضعف الإيمان والوازع الديني، بل إنه يغلق على العبد أبواب التوفيق، ويفتح عليه أبواب الخذلان. وما دخل الهوى في باب من الأبواب إلا وأفسده، فإذا دخل إلى العلم جره إلى البدعة والضلالة فأضله الله على علم، وإذا دخل إلى الحكم والسلطة جره إلى الظلم وصده عن الحق، وإذا دخل إلى القسمة خرج عن قسمة العدل إلى قسمة ضيزى، قسمة الجور والضلال، وإذا دخل إلى الولاية أخرج صاحبه إلى خيانة الله وخيانة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذن فالهوى هو عن الخير صاد، وللعقل مضاد، ينتج من الأخلاق قبائحها ومن الأخلاق فضائحها. وقد شبه القرآن أتباع الهوى بأخص الحيوانات صورة ومعنى. قال تعالى: ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث. وقد عزله الله عز وجل عن الإمامة. قال الله تعالى لخليله إبراهيم: إني جاعلك للناس إماما، قال: ومن ذريتي، قال: لا ينال عهدي الظالمين. ولا شك أنه معنى لا ينال عهد الظالمين أي لا ينال عهدي بالإمامة ظلما ظالما. وقد نهانا عن طاعة أصحاب الهوى، ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. اعلم أخي المسلم أختي المسلمة أن لكل عبد بداية ونهاية. كل عبد عنده البداية والنهاية. إذا كانت البداية ديال الإنسان هو الهوى، كيعبد العقل ديالو والهوى ديالو، وهذا الشيء كيبان في أخلاقه، في سلوكه، في عمله، في الإنتاج ديالو، أعلم على أن هذه بداية الشر. قال أهل العلم: اعلم أن لكل عبد بداية ونهاية، فمن كانت بدايته اتباع الهوى كانت نهايته الذل والصغار والهوان. إن الهوى من أعظم الأسباب التي تضعف الإيمان وتفسد الدين والخلق. قال علي رضي الله تعالى عنه: أخوف ما أخاف عليكم اتباع الهوى وطول الأمل، فإن اتباع الهوى يصد عن الحق، وطول الأمل ينسي الآخرة. وآفاته خطيرة جدا، أنه يقلب الموازين. الصديق كيولي عدو، والعالم كيولي جاهل، وتبدل المعالم وتبدل الحدود وتغير سنن الله عز وجل، وبذلك تضيع الأمانة. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله، أي لغير أهل التخصص والدراية، فإن الأمور تضيع. وإن الأمور لا تضيع
وتخسر، فيجعل المعروف منكرا والمنكر معروفا، ويصبح المسلم لا يميز بين الخير والشر، ما كيبقاش يميز بين الخير والشر. عنده الغيبة والنميمة بحال قراءة القرآن، كل شيء بحال كل شيء زوين. لا، المسلم عندما يفسد قلبه بالهوى يصبح لا يميز بين الخير والشر، ولا يميز بين المعروف ولا المنكر، ولا يميز بين الضب ولا النون، ولا يميز بين مجالس العلم ومجالس اللغو واللغط، فالأمران سيان عنده، وهذا سبب مرض القلب واعتلاله. فقد ورد في حديث حذيفة بن اليمان: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأيما قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير القلوب على قلبين: قلب أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. قلب أبيض ما كتأثرش فيه الفتن ولا كيكثر فيه، وهو قلب كحل كيتوسخ بسبب الذنوب والمعاصي. وقلب أسود مرباط كالكوز مجخية، الكاس المقلوب كتعمرو بالماء ما كيعمرش، تقرأ عليه القرآن، تقدم ليه النصيحة ما تيقبلش، لأنه عنده صنم وإله يتبعه، وهذا والعياذ بالله تعالى بل هذا أعظم من مرض السرطان، لأن هذا يفسد عليك الدين والدنيا، بل إنه يحجب عليك الله والدار الآخرة. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون بسبب اتباع الهوى، بسبب اتباع هذا الصنم، هذا المعبود، هذا الطاغوت. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. أيها الإخوة، يقول ابن عباس رضي الله عنهما: ما ذكر الهوى في أي موضع في كتابه إلا وجاء في موضع الذم والاحتقار. وأصل الضلال هو اتباع الظن. أصل الفساد ديال الناس شنو هو عباد الله؟ شنو هو اللي يفسد العمل الإسلامي؟ شنو هو اللي يفسد المنظومة التربوية؟ شكون اللي يفسد الأخلاق المسلمين حتى أصبحوا لا يعرفون ولا يميزون؟ هو اتباع الظن، الشك، وكل شيء مقلوب، والإنسان تابع الهوى ديالو. نفسي، واش أنا غادي نتنازلك نفسي؟ هذا هو اللي هلكنا، لأن الإنسان ما مربيش. الناس أحد القسمين، قال العلماء: الناس على وجه هذه الأرض جوج الأقسام، إما غتكون من أتباع الوحي والقرآن هو كيتربيك، إما أن يكون من أقسام الوحي، وإما أن يكون من أتباع الهوى. والعمل هو الذي يصدق ويكشف الحقيقة، هل هو من أتباع الوحي أو من أتباع الهوى. دعك من الهضرمة ومن شقشقة اللسان ودباجة اللفظ، فإننا نحكم من خلال الإنتاج والعمل أن يخرج إلى حيز التطبيق، فترى ذلك متجسدا في عملك وفي قولك وفي أخلاقك، وإلا ينطبق عليك قول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. فمتبع الهوى، إذا قلنا أيها الإخوة إن أصل الضلال اتباع الظن واتباع الهوى، كما قال تعالى: إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى. وقال تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فمتبع الهوى لا بد أن يضل، سواء علم أو جهل، فإنه كثيرا ما يترك العلم اتباعا لهواه، ولا بد أن يظلم إما بقول أو بفعل أو بخلق أو بتصرف، لأن هواه قد أعماه وحجب عنه نور الحق. ولذلك حذر السلف الصالح من مجالسة من كانت هذه صفاته، كما قال أبو قلابة:
لا تجالس أهل الأهواء ولا تجادلهم. الإنسان ما يجلس مع الناس اللي الشكل ديالهم هكذا غادي يمرضك، لأن الصاحب ساحب، فتنتقل العدوى منه إليك وأنت لا تشعر، والطبع سراق. أيها الإخوة، إني لا أمل أن يغمسوكم في ضلالتهم أو يلبسوا عليكم ما تعرفون. وكل من كان ديدنه وهجيره اتباع الهوى لا بد أن يقول على الله، أن يتكلم بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. الحب والبغض هو هواه، لكن المحرم قد نحب اللي بغيت، ماشي انت تحب اللي بغيتي، تحب اللي بغى الله. اما الانسان يحب اللي جعل قال دينه هذا غلط، او تحب الانسان لانه عندك معاه مصلحه مشتركه، هذا غلط، مذموم وموقوت، والعاقبه وخيمه. ولذلك صاحب الهوى اذا احب لهواه، واذا ابغض لهواه، واذا اعطى لهواه، واذا منع لهواه. لا ولا، فإن الشرع يمقت ذلك. الإنسان إذا أحب لله، وإذا أبغض لله، فهي أوفق عراء الإيمان. الحب في الله والبغض في الله. والعبد إذا اتبع هواه فسد رأيه ونظره، فرأته الحسن في صورة القبيح، ورأته القبيح في صورة الحسن. متبع الهوى يصل به الأمر إلى أن يتتبع الرخص، ومن تتبع الرخص الفقهية والنواذر والشذوذ فقد تزندق، يأخذ من كل مذهب ما يلائمه وما يوافقه. فقد ذكر الإمام الزركشي رحمه الله اختيار المرء من كل مذهب ما هو إلا هو عليه. كيمشي للقنوات الفضائية ولا كيتصل بالعلماء اللي متساهلين، فكيسولوا على واحد المسألة وهذاك العالم مخطئ. الإنسان يسول أكثر من طبيب حتى يتأكد من الحكم الشرعي. إذن فيأخذ من هذا في النبيذ، ومن هذا في الغناء، وهذا في نكاح المتعة. بل وصل بأصحاب الهوى أنهم عطلوا السنة، قالوا ما عندنا ما نديروا بالسنة. القرآنيون قالوا نكتفي بالقرآن، فإن نصوص القرآن كافية، ما فرطنا في الكتاب من شيء. وهذا فهم شط وسقيم، لأن القرآن والسنة صنوان لا ينفصم أحدهما عن الآخر. ومن قال بأن السنة ليس وحي فقد أخطأ وأبعد النجعة. ولقد ظهرت فرقة من الفرق الضالة تنادي بهذا الفكر المعوج الملوث المنحرف، تقول لك ما عندنا ما نديروا بالسنة، وتبداو على أي حال. هذا ليس موضوعنا. الشذوذ فتقديم المصلحة على النص، واعتماد كذلك التوسيع في باب الضروريات، وإدخال في الضرورات ما ليس منها، كإدخال الربا، والتوسيع في ظاهرة التسهيل والتيسير حتى يصل إلى درجة الانفلات، والتوسع في تغيير الأحكام بتغير الزمان والمكان. بل وصل بعضهم بسبب الهوى إلى أن قال بإباحة المطلقة الطلاق 3 بمجرد العقد. هذا كلام باطل. وإباحة المتعة، نكاح المتعة، وإباحة الغناء، وإباحة ربا الفضل. بل وصل الأمر ببعضهم بسبب الهوى التخلف عن الصلاة وتقديم الهوى والمصالح. فقال الله تعالى فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. قال ابن عباس أضاعوها بمعنى أخروها عن وقتها. والله عز وجل قد توعدهم بالوعيد الشديد جزاؤهم الغي وهو واد يكب في جهنم. هذا ليس لمن ترك الصلاة بالكلية، هذا الذي يجمع الصلاة ويصليها في وقت واحد، أو يؤخر الظهر إلى العصر أو العصر إلى المغرب. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. فقال المفسرون المراد بذكر الله وهي الصلوات الخمس
فمن شغلته أمواله عن الصلاة حشر مع صاحب المال مع قارون، ومن شغله ملكه عن الصلاة حشر مع فرعون، ومن شغلته وزارته عن الصلاة حشر مع هارون، ومن شغلته تجارته عن الصلاة حشر مع أمي بن خلف في الدرك الأسفل من النار. ومن ذلك التخلف عن صلاة الجمعة بغير عذر. متى كان العمل عذرا أيها الإخوة المسلمون؟ فالخلل ليس في العمل وإنما فينا نحن أهل الجمعة. فالجمعة تجب على من كان من أهلها مسلما ذكرا ليس مسافرا ولا امرأة ولا عبدا. قال صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. وقال صلى الله عليه وسلم: لا ينتهين أقوام عن تركهم الجمعات أو لا يختمن الله على قلوبهم ثم لا يكونن من الغافلين. وبسبب الهوى ترك الناس العلم، لا يحضرون مجالس العلم. نرى اليوم المشاكل، مشاكل الزواج، مشاكل في تربية الناس، ما كيحضروش المجالس العلم وكيتشكاو من المشاكل. باش غادي نحلوا هذا الشيء؟ واش بالفلوس؟ بالتجارة؟ بسبب العلم. العيالات ما كيقراوش، الشباب ما كيقراوش، التخلف عن مجالس العلم، وهذه كبيرة من الكبائر. الحرص على طلب العلم النافع والفقه، لأن طلب العلم يصحح لك أخطاءك في فهم المنهج، ويبصرك بالطريق، ويرشدك إلى الصواب، ويجنبك العثرات والعقبات، ويعلمك آداء العبادات وفقه المعاملات إلى غير ذلك ومسائل الحلال والحرام. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم ولكم، إنه غفور رحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. ما هي الأسباب التي أدت بالإنسان إلى اتباع الهوى؟ أولا التربية من الصغر على اتباع الهوى. من يكبر الإنسان الصغير هو تابع الهوى. مجالسة أهل الأهواء ومصاحبتهم، فالعواطف والدوافع تنمو بالمجالسة. الإنسان العاطفة ديالو وذاك الإحساس ديالو كيتربى وتكبر مع الناس اللي كتجلس معاهم. ضعف اليقين والمعرفة بالله وما قدر الله حق قدره. كذلك الناس ما بقاش كتأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، تيقول لك ورا إلا هضرت معاه غادي تقاطع معايا. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر. فالعقوبة القدرية التي ينزلها الله على عباده إذا نزلت تعم الصالح والطالع بسبب تعطيل وظيفة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ما هو العلاج؟ علاج هذه المشكلة أولا الرجوع إلى الله بالدعاء، وأن يوفق العبد ويحفظه من شر الأهواء. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. ثانيا إثارة لذة العفة على لذة المعصية، اللذة ديال العفة على اللذة ديال المعصية. ثانيا التفكر في أنك لم تخلق للهوى وإنما خلقت لأمر عظيم، وهذا الأمر لا يتحقق إلا بمخالفة الهوى. أن ينظر العبد، الناس ما كينظروش في العواقب، في لي بوزيتيف والنيجاتيف. فرحان كيدير واحد المشروع ولكن لا ينظر وهذا دليل على فساد العقل وأن العقل معطل. أن ينظر في عواقب الهوى بقلبه، فهذا الطاغوت وهذا الداء الخطير ماذا فعل؟ فكم من شهوة كسرت جاه، شحال واحد مشى ليه الجاه ديالو، وكم من شهوة نكست رأسا وقبحت ذكرا وأورثت هما وأعقبت دلا وألزمت عارا. أن يعلم أن الشيطان هذا هو مدخله، فإذا دخل أفسد عليك أعمالك ومعتقداتك. ثم مخالفة الهوى تورث العبد قوة في بدنه وقلبه. ثم إن الله عز وجل جعل في العبد هوى وعقلا، فأيهما ظهر توارى. فإذا ظهر العقل
اختفى الهوى، وإذا ظهر الهوى اختفى العقل، كما قال أبو علي الثقفي: من غلب هواه توارى عنه عقله. ثم مخالفة الهوى تقيم العبد في مقام لو أقسم على الله لأبراه. إذا قال سيدي ربي اعمل واعطيني، يعطيه الله تعالى. وهذا كله بسبب أن الإنسان، أيها الإخوة، هناك نقطة وهي ما يتعلق بصوم يوم عاشوراء أختم بها. نحن في هذا اليوم العظيم، وهو اليوم الذي أنجى الله فيه موسى وقومه وغرق فيه فرعون وقومه، وهو صوم يوم عاشوراء، فإنه يكفر السنة الماضية. قال صلى الله عليه وسلم: صوم يوم عرفة يكفر السنتين الماضية والمستقبلة، وصوم عاشوراء يكفر السنة الماضية. يوم تاسوعاء ينبغي الإنسان، أو يوم عاشوراء، أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده، تاسوعاء مع عاشوراء أو عاشوراء مع 11، يعني يوما قبله أو يوما بعده. وقد ورد في يوم السبت كذلك يوم السبت، وإن جاء فيه الصوم فإن باختصار شديد، لأن المسألة مطولة ومتشعبة، فصفوة القول وخلاصة الكلام أن الإنسان فيه حديث الصماء إلا فيما افترض عليكم، أن الإنسان لا يصوم إلا فيما افترض عليكم، ما عدا إذا وافق يوم عاشوراء أو يوم عرفة أو كفارة أو نذر فيصومه المسلم. أما إذا خصصه بمفرده فهذا منهي عنه. ثم هناك نقطة أيها الإخوة، فإن أحدا من إخواننا اليوم عنده قضية في المحكمة، نسأل الله تعالى أن يفرج همه وأن يقضي حاجته. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنب إلا غفرته، ولا عيبا إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها. اللهم اهد شبابنا وشابتنا إلى الطريق المستقيم، اللهم احفظهم من نزغات الشيطان وعثراتهم. آمين آمين، وبالإجابة جدير، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, beste broeders, beste zusters in de islam. Een van onze grootste vijanden in ons leven. En als we denken aan een van onze grootste vijanden, dan kun je allerlei voorbeelden nemen. Maar waar wij niet bij stilstaan, is dat een van onze grootste vijanden onze eigen begeerte is. Dit is een van onze grootste vijanden. En dit zorgt, dus die begeerte zorgt ervoor dat uiteindelijk jij als persoon zijnde letterlijk vernederd door deze wereld loopt. Onze eigen begeerte. En Allah subhanahu wa ta'ala heeft ons daarvoor gewaarschuwd. En hij zegt ook in de Koran: en hebben jullie degene gezien die hun begeerte volgen alsof het een God is. Kijk hoe extreem hij het heeft over begeerte. En het is ook logisch. Want als we kijken wat het volgen van jouw eigen begeerte met jou doet, dan zul je dus zien dat je letterlijk vernederd en gekleineerd en geschoffeerd door deze wereld rondloopt. En je bestaat niet. Want het is Allah subhanahu wa ta'ala die namelijk de vergelijking maakt van de personen die hun eigen begeerte volgen. Hij maakt letterlijk de vergelijking dat deze persoon, hij wordt vergeleken met een dier. Wa'iyadu billah. Waar zorgt de begeerte voor? Het volgen van de begeerte zorgt er uiteindelijk voor dat jij niet meer weet wat halal en haram is. En als ik het heb over begeerte, misschien dat sommigen niet weten wat begeerte betekent. Begeerte betekent dat jij gewoon datgene wat je in je hoofd hebt, waarvan jij denkt dit is goed, dat je dat volgt. Dat bedoelen ze met begeerte. Dus je hebt iets in je hoofd en je denkt dit is goed of dit is slecht, en dan doe je dat ook. Omdat jij dat denkt, zonder enig bewijs. Dat is het volgen van jouw begeerte. En wat doet dit met jou als je dit dus doet? Als dit jouw handeling is in jouw dagelijks leven, dit zorgt ervoor dat jij niet meer weet wat halal en haram is. Dit zorgt ervoor dat jij niet meer weet wat een roddel is en wat waarheid is. Dit zorgt ervoor dat jij niet meer weet wat een gemeenschap is van kennis en een gemeenschap van lasterpraat. Dat weet jij allemaal niet meer. Dus je leeft door het leven, hè? Je bent gewoon in het leven, maar je weet niet meer wat halal en haram is. En zoals men heeft gehoord, elk persoon hier op deze aarde heeft een begin en heeft een einde. En als jouw begin
het volgen van een begeerte is, dan is duidelijk de uitkomst dat het einde letterlijk de kleinering is, de vernedering is. En wat zijn de gevolgen? Wat zijn de gevolgen van het volgen van jouw begeerte? De gevolgen van het volgen van jouw begeerte zorgt ervoor dat jij bijvoorbeeld de gebeden niet meer op tijd verricht. Zo leert Allah subhanahu wa ta'ala ons dat de personen die onachtzaam zijn, dus die niet goed omgaan met hun gebed, dat zij beloond zullen worden, tussen haakjes beloond, tussen aanhalingstekens, beloond zullen worden met een rivier in de hel. En deze rivier is de meester der rivieren in de hel. En daarna, zo leren wij van Ibn Abbas radiyallahu anhu, wat de sharh van deze ayah is, wat de betekenis is van deze ayah. En hij zegt, onachtzaam in het gebed, daarmee bedoelt Allah subhanahu wa ta'ala met mensen die hun gebeden niet op tijd verrichten. Dus salat al-dhuhr met salat al-asr verenigen en samen bidden. Omdat zij bijvoorbeeld niet in staat waren om dit gebed te verrichten, want zij waren aan het werk. En sinds wanneer is een werk? Is het werk een reden om jouw gebed niet op tijd te verrichten? Het is dus het volgen van jouw begeerte dat daarvoor zorgt dat jij dat gebed niet op tijd kunt verrichten, want dan ieder is in staat om toestemming te vragen, zoals een persoon 5 minuten naar de wc kan gaan. Ieder is in staat om toestemming te vragen om het gebed op jouw werkplaats of waar dan ook op tijd te verrichten. Dit is het gevolg dat wanneer jij je begeertes volgt. En wat zijn de oorzaken? Wat is de oorzaak dat jij bijvoorbeeld jouw begeerte volgt? Dan heeft het te maken met de opvoeding. Daar begint het. Wanneer je begint, zo leren wij dat wij niet mogen zijn met mensen. Als jij weet dat een persoon zijn eigen begeertes volgt, zo leren wij dat wij niet met deze persoon moeten omgaan. Want in je opvoeding wordt eigenlijk al een stempel gedrukt. Wordt een stempel gedrukt dat jij ook deze levenswijze zult volgen. En een ander gevolg van het volgen van je begeerte, die ik ben vergeten te zeggen, is dat wanneer je telkens in het herhalen van jouw zondes, dus je bent maar een herhaling van jouw eigen zondes, wat gebeurt er dan met jouw hart? Jouw hart wordt bestempeld. Krijgt telkens een zwart stipje. Een zwart stipje bij elke zonde. Een zwart stipje, zwart stipje, zwart stipje, zwart stipje, totdat jouw hart zwart wordt. Totdat als voorbeeld een beker op zijn kop zit, omgekeerd is. En je probeert er water in te doen, maar je hebt het uiteinde van jouw beker en er komt geen water in. En zo wordt dat voorbeeld ook dus met je hart. Dus telkens een stipje tot het zwart is en letterlijk niks meer accepteert van het goede. En daardoor dood is gegaan. Of stervende is. Dus we hebben nu geleerd wat de gevolgen zijn. En wat de oorzaak is, maar wat is onze medicijn? Want we kunnen dit wel allemaal opsommen, maar het belangrijkste is, hoe kunnen wij dit inshallah oplossen? En het belangrijkste wat je kunt doen, en in ieder, het is gevaarlijk, niemand moet hier tussen ons zitten en denken van ik ben die persoon niet. En ieder kan zich daarin riskeren en kan daarin vallen, in deze gevaarte. Dus wat moet jij dan doen? Je vraagt Allah subhanahu wa ta'ala dat hij jou behoedt van deze begeerte. Dat is als eerste wat jij moet doen. En daarnaast dien jij kennis op te doen. Zodat jij weet, datgene wat jij volgt, is gebaseerd op een bewijs. En datgene wat jij niet doet, is gebaseerd op een bewijs. En niet op jouw eigen verstand. En aan het einde heeft hij ook nog aangegeven dat we ons bevinden. Op een moment, dus morgen is een dag belangrijk voor de moslims. Daarin heeft Mohammed sallallahu alayhi wa sallam gezegd, degene die Yawm al-Ashura, dat is morgen dus, de 10e dag, degene die deze vast, zijn zondes worden vergeven, zijn zondes voor het jaar erna worden helemaal vergeven. Het hele jaar, jouw zondes worden vergeven. En het is morgen. En het is morgen, maar er komt nog iets bij, dat is van de sunnah, dat je namelijk niet alleen morgen vast, maar ook bijvoorbeeld de dag erna. Het beste zou zijn dat je vandaag had gevast en morgen zou vasten. Maar degene die het dus niet wist en het vergeten is, zorg dan. Want de tijden zijn kort en 4:30 is al een marktgebed. Voordat je wakker wordt kun je alvast eten. Maar doe die intentie vast morgen en de dag daarna ook de zondag voor degenen die vandaag niet hebben gevast.
We moesten dua doen voor een broeder die vandaag een uitspraak krijgt, een rechtszitting. We vragen Allah subhanahu wa ta'ala om het hem te vergemakkelijken. Wa subhanakallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.